هذا المقطع لكل تارك الصلاة ولكل من يتهاون بصلاته. اسمعوا هذه الرواية: من ترك صلاة الصبح تبرأ منه القرآن الكريم، القرآن يتبرأ منه. ومن ترك صلاة الظهر تبرأ منه الإيمان، أي خرج منه الإيمان. ومن ترك صلاة العصر تبرأ منه الأنبياء والمرسلين. ومن ترك صلاة المغرب تبرأ منه الملائكة المقربين. ومن ترك صلاة العتمة أي صلاة العشاء تبرأ منه القرآن الكريم وبال في أذنه الشيطان، أي نجسه